لحمه ولا فراخ؟ طبعا كلكم كده عرفتوها، كشري اسكندراني. طبعا مش كل الناس تعرفها. عارفه اللي كنا بنسجل عليه مره قبل كده. بصوا يا جماعه، ده كشري اسكندراني فظيع بالعدس الاسود. وده بقى بطاطس مقليه، يا لهوي بتتكلم عن نفسها. وده بقى كاتشب دلوقتي للبطاطس. ودي بقى صلصه. طبعا في ناس بتعمل جنبها، جنب الكشري ده اصلا بتعمل جنبه سلطه. ممكن تعملي سلطه، بس احنا بقى بنحب جنبه صلصه. بنحب جنبه صلصه كده بالثوم والخل، وبنحبها كده بصراحه معاها. وممكن كمان تسلقي بيض مسلوق، بيبقى خطير. يعني انتوا مش عارفه بقى، انتوا جربتوا الاكله دي ولا لا؟ بس اكله حرشه حراشه يا جماعه، حرشه حراشه. عمال ياكل دلوقتي حرشه حراشه، مش قادره اقول لكم. حد جربها اصلا فيكم الاكله دي ولا لا؟ يعني بصوا الرز عامل ازاي. بصوا الرز بياكل طبقي. مش قادره اقول لكم على طعم الرز ولا جماعه بجد. يعني ده يعتبر شبه فلفل بالصلصه، بس انا عشان ما باكلش فلفل بالصلصه، عشان يعني معدتي بتوجعني منه، فباكل صلصه من غير فلفل. يعني مع اني بعشق الفلفل بالصلصه، بس هو بقى صلصه وخلاص يعني. هو المفروض فلفل بالصلصه. وجنب بقى الاكله دي حرشه حراشه، لو مش قادره بقى تعمل يعني ايه كسلانه بقى تجيبي، يقول لك ما عنديش فرخه، ما عنديش لحمه، اهو جبت لك اكله اهو حلوه اهي ورخيصه يعني مش رخيصه قوي يعني، بس حلوه عمال يحط من غير لحمه طبق ولا فراخ. الرز بتاعي لهنا. لو عجبكم بقى الفيديو، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.